شوف اليوم، اوبا، وقعت العلاقة، الوان جديدة. اتفقت وياكم يوميا افتح لكم علاقة شي جديد ومختلف. هذا الالوان شوفوها واستمتعوا بيها، وخل نتفق وياكم ويانا ما راح تخسرون. هذا اللي ياخذ هذه العروض من عندنا والعلاليق من عندنا، احنا مستعدين نبقى وياه لآخر قطعة تبقى عنده نبدل له اياها. احنا عندنا المصداقية اهم شي، واحنا لا ما واثقين من قطعنا ومن تشكيلاتنا ما نقول لا نبدلهن ولا نقول نرجعهن. تشوفونها تاخذونها قدام المندوب، ورا المندوب تبقى عندكم ورا شهر، ورا شقد ما تبقى عندكم وتبقي كم قطعة نبدل لكم اياها. شوفوا هذا الكشمير الايطالي، وشوفوا هسه نحكي لكم على الاسعار. اول شي هذاك شفتوا المارينا ب100,000، هذا الايطالي ب80,000، هذا السادة، هذا الليلن عندكم، هذا السادة الجوا التركي. والعرض الاخير شوفون هذا الكشمير وجماله، هذا الكشمير ب55، تطلع تقريبا القطعة عليكم باثنين ونص ببلاش. شوفوا الوانه وشوفوا تشكيلاته، فد شي مو طبيعي.